طيب كيف أهل غزة برفعوا عن حالهم؟ تعالوا معي أورجيكم كيف. بيروحوا على السوق حرفيا، بس هذا المتنفس الوحيد اللي ضايل تقريبا من بعد ما البحر صار منطقة خطيرة. يعني بتقدر تشوف واحد مثلا ماشي بالسوق بدون أي سبب عادي، بس لمجرد إنه مثلا يلف يشرب شراب، يشتري شغلة بسيطة مثلا. بس بشكل عام إنه الناس بتتنفس حاليا بالسوق. في بعض الناس بتروح على البحر، بس هو يعتبر منطقة خطيرة. طبعا السوق يعني ما بخلى من مناظر الدمار اللي سببها الاحتلال الإسرائيلي، إن كانت بيوت أو مساجد أو حتى آثار. هذا المفروض كان مجمع تجاري جديد، إسرائيل دمرت الفكرة.